الذي يجعل من الكتاب كتاباً؟ هل هو أي شيء يخزن وينقل المعلومات؟ أم للأوراق علاقة بالأمر، أم التغليف، أم الخطوط، أم الأحبار، أم وزنه بين يديك، أم رائحة الصفحات؟ هل هذا كتاب؟ غالباً لا. ولكن هل هذا كتاب؟ للإجابة على تلك الأسئلة يجب علينا أن نعود إلى بدايات الكتاب كما نعرفه الآن لنفهم كيف اجتمعت تلك العناصر معاً مشكلة شيئاً أكثر من مجرد تجميع لأجزائها. أول شيء قد يمثل شكل الكتاب هي المخطوطات، مجموعة من الأوراق مترابطة معاً على طول حافة واحدة. ولكن التحول الحقيقي في تاريخ الكتاب كانت مطبعة جوهانس غوتنبرغ في منتصف القرن ال15. كان مبدأ الطباعة المتحركة قد اخترع قبل ذلك بكثير في الحضارة الشرقية، إلا أن اختراع طابعة غوتنبرغ كان له أثر بالغ، ففجأة لم يعد للطبقة العليا من الرهبان أو الطبقة الحاكمة القدرة على التحكم بإنتاج النصوص، وكانت الرسائل تنتقل بسهولة أكثر، وكان يمكن للنسخ أن تنتج باستمرار، ولهذا بدأت دور النشر في الظهور في جميع أنحاء أوروبا. نتج عن هذه الطفرة في النشر ما هو مألوف لدينا في بعض الجوانب، لكن لها تأثير مغاير تماماً لدى الآخرين. يتكون هيكل أي كتاب من الأوراق والنص والغلاف. بينما اخترعت الصين قبل أكثر من 2000 سنة الورق ليكون مادة يكتب عليها، والتي سبقها اختراع ورق البردي المصري، إلا أنه ولغاية القرن ال16 كان الأوروبيون يكتبون على ألواح خشبية نحيفة ورقائق تم صنعها من جلود الحيوانات بعد شدها. في النهاية انتشرت شعبية الورق في جميع أنحاء أوروبا مستبدلة بذلك رقائق الجلود، فهو أقل تكلفة في حال أنتجت بكميات كبيرة. أنتج الحبر بجمع النباتات العضوية وأصباغ الحيوانات مع الماء والنبيذ، ولكن بما أن الماء لا يلتصق بالأحرف المعدنية فقد تطلب استخدام المطابع واستبدالها بأحبار تعتمد على الزيوت. استخدمت المطابع أحباراً نتجت من خلط هباب المصابيح وزيت التربنتين وزيت الجوز. وماذا عن حجم الخط ونوعه؟ كانت أدوات الطباعة المتحركة الأولى عبارة عن حروف معكوسة تجمع مع بعضها على ظهر سبائك مصنوعة من الرصاص، وكان يتم صنعها باليد، وكانت باهظة الثمن، وكانت التصاميم مختلفة باختلاف الناس الذين قاموا بصناعتها. وقد أتاح التصنيع الجماعي إمكانية تطبيق المقاسات الموحدة وإنشاء نظام لمعالجة النصوص من السهولة الوصول له. أما الأسلوب فيمكننا شكر نيكولاس جونسون لتطويره نوعين من الخط الروماني، واللذين فتحا الباب أمام آلاف الخطوط الأخرى بما فيها الخط المألوف تايمز رومان. كان يجب استخدام شيء لجمع الأوراق معا، ولغاية نهاية القرن ال15 كانت الأغلفة عبارة عن أخشاب أو مجموعة أوراق ملتصقة ببعضها. وفي النهاية تم استخدام ألياف الحبال لصناعة الورق المقوى، وكان من الشائع استخدامها في التجليد الفاخر في نهاية القرن ال17، ولكن تم استخدامها لاحقاً كخيار أقل تكلفة. وبينما تحتوي الأغلفة المنتجة بأعداد كبيرة على صور توضيحية بهدف التسويق، كانت الأغلفة الأولى تصنع حسب الرغبة والطلب. حتى كعب الكتاب له تاريخ، لكن لم يعتبر مهماً في البداية من الناحية الجمالية، وكانت التصاميم الأولى مسطحة وليست دائرية، وقد جعل التصميم المسطح الكتب أسهل قراءة من خلال فرد الكتاب بسهولة على الطاولة. ولكن كعوب الكتب تلك كانت تتعرض للتلف نتيجة ضغط الاستعمال العادي، وقد حل التصميم الدائري تلك المشكلة رغم ظهور مشاكل أخرى جديدة مثل انغلاق الكتاب على نفسه. ولكن المرونة كانت أكثر أهمية، وخصوصاً للقراء الذين يتنقلون بين الصفحات ذهاباً وإياباً. مع تطور الكتب واستبدال النصوص المغلفة بالشاشات المسطحة والأحبار الإلكترونية، هل تعتبر هذه الأشياء والملفات كتباً حقيقية؟ هل الإحساس بالغلاف أو رائحة الورق تضيف عاملاً هاماً للتجربة؟ أم أن السحر يكمن في الكلمات فقط مهما كانت طريقة قراءتنا لها؟ هل أنت مستعد لمواصلة التعلم؟ شاهد مقاطع الفيديو هذه إما لتحدي ما تعتقد أنك تعرفه أو لمعرفة المزيد عما لا تعرفه. اشترك وكن فضولياً.